وشاده في عبونه وغادا تجري. نقيب حسي الله يعمر عليه الدار وصوتنا عليه 2 مرات. لا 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 لا، قلتي نقيب حسي خدا 40 مليون باش يخرج السيد من الحبس وما خرجوش، باش يعطيه للوكيل. ياك سمعتي؟ عطاه للوكيل 40 مليون وما خرجوش، وقال لي زيدني شنو؟ زيدني الفلوس. انا سيد النقيب استاذ حسي من هذا المنبر كنشكرو بزاف، لانه واحد النقيب ديالنا ديال الدار البيضاء، لانه نقيب حسي لان عنده واحد المصداقيه كبيره، لانه حنا جوج حصارات كنصوتوا عليه. ها هي الخلعه. وشنو ولات كدير؟ كتشكر في النقيب حسي حيت خرجنا الاوديو ديالاش ديال 40 مليون. ها الخلعه. النقيب راه في المانيا عاد يجي. استاذ حسي سمعوا هي تشكر. اش قال النقيب؟ قال ديري في ودنك القطن وخدمي. سمعوا. انا كيما قالت الاخت ديالو ديروا ودنك القطن. انا سيد النقيب استاذ حسي من هذا المنبر كنشكرو بزاف، لانه واحد النقيب ديالنا ديال الدار البيضاء، لانه بحال خويا، لان عنده واحد المصداقيه كبيره. لا بحال خويا. حنا جوج حصارات كنصوتوا عليه. فعلا جميع المحامين عزاز عليه، لانه صادق، لانه انسان اللي هو انساني قبل ان يكون عقيده. هي ولا تشكر. علاش ولا تشكر؟ انا نقول لكم علاش ولا تشكر. تسنتوا لقى مزيان الله يرضي عليكم. شو الخلعه؟ حيت النقيب راه دايرين مع نهار 23 هو الخميس، راه ولا تشكر. ها ولاش؟ ها علاش كتشكر؟ سمعوا اخواني اخواتي. انا حسبني في الاول كنت انت خبتي عليه. هادشي اللي قالوا يعني ما كنعرفش عارفه كياخذ فلوس وكيل عندي قال لي عطيني 40 مليون خرج ديك خوف من الحبس وما خرج حتى حاجه. حضر في الجلسه وقال لي انا باقا كنتسالك الفلوس. الخلعه طلقي مني. نقيب حيسي قالت لهم ظريف، صوتنا عليه 2 مرات وبحال خونا. بحال هو جاب النقيب حيسي دابا بلاتي واحد جاب النقيب حيسي. سمعي النقيب حيسي جابوا الكولونيل. اذا كتسمعيني طلعتي عند خالي ديالك يا قلتي لي ما سمعتش. راه الكاله كدار هنا عندك كتكوني درتيها في شي بلاصه واحده اخرى. شوف هاد المسطيه هادي وانتم تعقلوا اخواني اخواتي باش قلت لكم هاد الناس راه مساخير. دابا اش دخل؟ دابا سمعتوا هادي. دابا العسكر اش دخلوا في هاد القضيه؟ سمعوا العسكر. سمعوا. كنت كنتسالها لانني اليوم كان جا عندي واحد السيد اللي تبع القضيه، اللي هو من رجال ديال الجيش اللي حار بزاف الحروب سميتو شارك فيها، واللي قال لي استاذه كيفاش الطريقه ديال هذيك الضربه اللي عنده في الراس. كاينه ضربه واحده اللي من ديال الودن وعين، وحده جات في اليسار مورا. جا عندي واحد الراجل في الجيش وهو شارك في بزاف ديال الحروب، شارك في الحرب العالميه الاولى الثانيه، شارك في الاندوشين، شارك في حرب العراق، وكان تيشيري بالفرادات شاو الكوابس شاو. وقال لي يا الاستاذه كيفاش واش عنده قرطاسه؟ قلت لي لا يا هذيك اله حاده يا مهراز يا دقاقات المهراز. دقاقات المهراز. انا عارف حاجه وحده، كاينه دقاقات المهراز ودقاقات المهراز. انتي علاش مدخله الجيش؟ انتي علاش مدخله الجيش؟ تفكروا اخواني اخواتي، تعقلوا باش ديك الهبيله مع ديال لوكسمبورغ قالت لهم خص الجيش يتدخل يشد الحموشي واللعيبه وديك اللعيبه ديال التبريش ديال الجيش مع العسكر. دابا يا مهدومه الفم وليتي تشكري في حسي. وليتي تشكري خويا حسي نقيب اخونا وصوتت عليه 2 مرات. صوتت عليه 2 مرات اجي نعاود لك شنو قلتيه ليه مي صوتت عليه 2 مرات. صوتت عليه ولكن شفار. اودي والله الا احزن لحال المغاربه ان يكون مصيرهم يعني بين ايدي بحال هاد المحامون. والله العلي العظيم الا خصني نبقى ديما نطرح سؤال، هل اصبحت محاكمنا يعني انا حسبني في
الاولى كنت انت خفتي عليه. هادشي اللي قالوا كنت ايوا كنعرف عارفه ما كياخذ فلوس وكيل عندي قال لي عطيني 40 مليون وخرج خوك من الحبس وما خرج حتى حاجه حضر الجلسه وقال لي راه كنت ساكت فلوس يلا قلتي لي راه من يدو دقاقة المهراز. راه بنتي ليا مسخوط وادي انتي اللي مضروبه بدقاقة المهراز. راه تي على داك الفم المفردق. اش غديري مع النقيب حسيه مسخوطه وحده في جوج؟ يا انتي عندك الحق يا كذبتي على السيد بيناتكم. حنا تنقولوا بيناتكم. واحد فيكم بعبولة المحاكم، بعبولته بيناتكم. اش درتي في القضيه ديال تهامي بناني؟ اش درتي في هذه القضيه؟ اش درتي في القضيه ديال الطفله ديال تيفات اللي تنازلتي على المغتصبين وعندك الخير؟ اش درتي في القضيه ديال اخت عزيزه بعتيها لعنه الله عليك، المراه مسكينه اللي فردقوا ليها لحمها في الكلينيك ديال داك الهيبه من السلطان، كتبيعي وكتشري في عباد الله، وتجيبي لنا عبد الصمد منو المالك فيلا اللي عدو عطيها لي المالك. واش نقول لكم؟ هذاك عبد الصمد شارك في الحرب ديال العراق وراه يتيري بالكوابس، كيتيري بالفري، كاين تشمت قتلوه ولاحوه في الحرب. يا ناري يا ناري، يا قتلوه يا دقاقة المهراز. يا بنتي فاطمة راه ولدك جواد خاون دقاقة ديال المهراز، راه خارج عداك المجمر، عداك المجمر، عداك البوطة، عداك حصلتوا يا تركت المنافقين، حصلتوا يا تركت الشلهبية، محامون مرضى نفسانيين وديوهم قبل ما يولي عندهم مرضى عقليين. امراه ما كتكملش، ما بيتجمعش حتى في المرافعات ديالك ولا 2 دقائق غادا تبول. اسمح لي يا القاضي، اسمح لي، شدتني عاوتاني دق شده في عبونه وغادا تجري، مشات شر بلا ما تغسل يديها بلا والو، وترجع تقول لي سي القاضي شوف هاد الاوراق. القاضي كيشوف يديها ما مغسولش كيقول لها قرايهم عليا تيا، وانه يوم الجنازه كان فيها الجنازه تبول ما تغسل يديها فما مدردك. عبد الصمد منو المالك. اش نقول لكم؟ عبد الصمد كيمشي عند الهمه كيعطيه الوراق. عبد الصمد هو اللي خرج لك. عبد الصمد ما تبقاش تشري ليها الكاله. عبد الصمد الله يرحم لك الوالدين اللي بعد منا، المراه ما بقاش قاده على الروج. عبد الصمد سير، انا بغيت لك مصيبه، بغيت لبوك خباره. ايها النصاب، خرجتوا على عباد الله، خرجتوا على هاد ابتسام هادي، خرجتوا على هاد ابتسام وتا هي مع الشمكاره لقيتوها واجده. شويه امي اللي صفاتها لبا، شويه لا راه الشيف ديالو مع با كان كولونيل وغيطلع كولونيل ماجور، ومن بعد غيطلع ماريشال، من بعد غيولي هو اللي شاد المصالح حنا تقاتلو. شويه انا دوزت الامتحان الشفوي والكتابي ونجحت فيه. نجحتي في الشفوي والكتابي ما عرفتيش تقري محضر ديال باك جاي تتكذب علينا، يقول له حاجه مالك راه المحضر قال احتمال حادثه سير. قريت المحضر، شكون بقيتي كتجيب لي المحضر؟ حصلتي يا مخيه، حصلتي السنديبه ديالك، حصلتو. وان غدا لناظره قريب. ان غدا هذا مسخيط الوالدين هذا والله والله واللي للاسف اللي كياكل العصا هو بلادنا. عمركم، انا ديما نبقى نقول لكم على القضاء بلا ما نوصل لكم امريكان، على القضاء المصري. عمركم شفتوا شي محاميه في مصر بحال هذه؟ مصريه تيطيروا ما تيطيروا، والله يا حبيبي، والله القضاء المصري والله يا حبيبي جنايه، والله جنايه، وحسب الفصل والماده تحس بها باغا تعنقها، كتحس بشي محاميه مصريه باغي تعنقها، والله يا حبيبي القاضي محكمة الجنايات احنا طالعين قتلوه يا ولاحوه في البحر. سمع الشي القاضي هاد الشناوي هذا راه عشان يثبت عليكم. هادي محامية، هادي محامية، هادي بالله عليكم مش محامية. مصرياتي